يلا فتنا على game جديد. okay فتنا على game جديد هلا وان شاء الله نربح. حيصير جدول القناة كل 3 ايام فيديو، او لا مش هاي، حيصير جدول القناة كل جمعة 3 فيديوهات، وما بعرف شو هن، بس انه من هالاربع العاب، يا هاي يا Fortnite يا COD يا The Crew. Bomb dropped. هلا انا عم بحضر. Bomb acquired. Bomb dropped. مات. بعد في 3. Fire in the hole. ما حمار، هذا حمار. يلا ال team تبعنا حمير وأنا أولا. يلا بدنا نلحق. وين راح لحاله؟ يلا يا كبير وراك يا دم. مش شايف. قتله. دايم. نادي يا صاحبي نادي. هذا حلو الكلام. okay اخو اخته بهلا. ربحنا. هيدا ولدا الربح. نتيجة 3-3 مثل ما شايفين فوق. بدنا تصير 4-3 أو 10. آخر شيء متنا من أول دا. أنا هون مدقوح، بعد في 2 من teammate طبعا. لكن وربي وحش، وربي وحش. غدروه. هلا في 2 بال teammate. بعد في واحد. هلا ضيعة. يلا عادي. عجبني شغل هديك. أجمل حركة عجبتني بهاللعبة هي هاي. نوقف هيك نطلع بيشقلني معه. حركة أفخم من الفخامة. لك هلا ابن الحلال حلال. اها. خلولاش خلولاش غدارين. ان شاء الله يقتلون كلهم. هذا واحد وراك يا حمار مات. ما شوف. يلا بعد في واحد، هذا الوحش تبعنا. خسرنا. بعد في جولة او round. يلا معلم مين بيطلع؟ لك لك يا عم لك شو صار لك؟ بدنا نربح الداء، يعني بدنا نربحه. go. عالم ماتت هونيك، قلنا قنبلة، كيف ما متنا؟ Fire in the hole! يلا يلا يلا، ايه. Shit، ما كان فينا نلحق. ضيعان، خسرنا ال round. هلا هو بالمبدأ نحنا فتنا ب map، لا أنا يعني فزت ب round كان شغال من قبل ما فوت، فشي طبيعي اني موت دوري او اخسر. ما مشيت الا الاثنين، كان ال round كان 3-3 او 2-3 هيك شي، ما بعرف تقريبا هيك. يلا جولة تانية وان شاء الله نربح هالمرة. في كتير مخططات لهاللعبة، ان شاء الله تزبط ونلعب. فخمة اللعبة.